عافر حلمك يستاهل، صمم توصل علشانك. وقعة واتنين وتلاتة، قوم تاني ده فوق مكانك. اوعى تسلم ودانك لكلام لو احبطوك. قادر تبني في حطامك توصل رغم الشكوك. قادر والوقت لسه، قادر لو تتعب اكتر اضغط نفسك هتوصل وتشوف حلمك بيكبر. ابدأ من تاني وعافر، بكرة تعبك هتلاقي. اوعى تسلم لفشلك او تقبل بالبواقي. انا عارف وانت عارف ان انت لو عايز تعمل حاجه هتعملها. متراكم بقى عليك كيمياء، فيزياء، متراكم عليك احزان، متراكم عليك اي حاجه. خليك عارف ان انت لو حطيت في دماغك حاجه هتعملها. والثانويه العامه مش صعب، السنه كده كده هتخلص بمزاجك او غصب عنك. طالما كده كده انت هتعيش السنه دي كلها، فعايزك تخرج منها كسبان وما تيأس. فرحه يوم النتيجه وفرحه اهلك تستاهل كتير قوي. السلام عليكم. انك بدك تحط امامك هدف، لو قامت الدنيا او قعدت لازم تصل للهدف. فتذكرت قول الرسول صلى الله عليه وسلم في بداية مهمته، في بداية الرسالة: لو وضعوا الشمس في يميني والقمر في يساري على أترك هذا الأمر ما تركته. هكذا العظام. Get up! Your future is brighter than your past. Get up! Your latter is greater than your former. Get up! Because the best is still yet to come. I got a God who works miracles. يابا هتفكر ان النجاح سهل وانك هتبدأ النهارده هتنجح بعد بكره او هتنجح كمان شهر. نجاح لو سهل كان زمان الناس كلها نجحت. وما تجيش في نص الطريق وتقول انا تعبت ومش قادر ومش هكمل. لا، خلي تعبك وتكسير الناس فيك ووقعتك هي اللي تديك هدف، وهي اللي تخليك تستمر في الحاجة اللي انت حاببها، وتقول لا انا لازم اكمل، لازم مش هستسلم، انا لازم اكمل. لازم يا صاحبي مهما الدنيا تقسى عليك ومهما الدنيا تكسر فيك لازم تلجأ لحد ربنا. شهر 12 عمال يخلص. لا لا لا، فوق كده. احنا على اتفاقنا انك هتلم اي حاجه وراك في الشهر ده. ما تستعبط يا معلم. انت مش قلت هتعمل 1 2 3 قبل بدايه السنه الجديده؟ مش قلت كلمه؟ خليك قدها بقى، خليك قدها وابدا السنه كويس. بس انا كده هتعب. بتتعب يا اسطى، فيها ايه يعني؟ امال اللي بيذاكروا دول وبيحلوا بيعملوا كل ده احسن منك في ايه؟ هل انت ما بتاخدش دروس؟ هل انت ما عندكش كتب؟ نفس اللي عندك هو نفس اللي عندهم. ركز الله يرضى عنك، والله العظيم كله هيشمت فيك ساعتها. كله هيقول كنا عارفين ان هو فاشل. اكسر بقى الكلام ده. طالما ربنا معلقك بيها يبقى هي خير ليك. محتاج منك انك تتعب بس ويطلع عينك عشان تقدر توصل لها. بلاش تعلق برضو شماعتك على الظروف وتقول انا ظروفي وحشه، انا مخنوق، اصل انا شغفي قل، اصل انا مش عارف اذاكر. فوق يا اسطى، الوقت بيجري. فوق. عايز تبقى زي الناس اللي دخلوا كليه ما حبوهاش؟ عايز تبقى زي اللي بعد ما خلصوا ثانويه فضلوا يضربوا نفسهم بالجزم؟ عايز تبقى زي الناس اللي مش عارفين يحطوا عينيهم في عيون اهاليهم؟ لسه في وقت للشهر ده قبل ما يخلص. صدق نفسك بقى، صدق نفسك، والله العظيم كل حاجه هتتحل. احسن حاجه تعملها في الزمن ده عشان تنجح في اي حاجه حرفيا هي انك تركز مع نفسك، وتركز مع نفسك وبس. السوشيال ميديا والنت فتحت الدنيا كلها على بعضها وبقت مليانه شوشره ودوشه، فما تضيعش وقتك وتركز مين نجح ومين فشل ومين قال ايه ومين قال ايه عليك ومين اتجوز ومين اتطلق. كل ده ولا هيأثر عليك ولا هيفرق معاك في حاجه، هيضيع وقتك بس. لو عايز تنجح في الكارير او البيزنس بتاعك خليك زي الحصان، قافل على عينيه ومركز في الطريق بتاعه بس، وكل اللي بيعمله ان بيجري في التراك بتاعه. ولو فكرت تقارن، قارن نفسك بنفسك. يعني جويش بتاع النهارده احسن من جويش بتاع السنه اللي فاتت ولا لا؟ وده يديك دافع دايما انك تتطور، ودافع انك تتعلم وتحسن نفسك كل يوم.